السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا لاباس، اموركم هانيه وصحتكم بخير. واش راكم؟ شكون دايرين؟ اكمل رمضان وكمل العيد والحمد لله، دايما الله في ملكه. شوفوا لي، انا اليوم نضت بكري، بديت في ال nettoyage. هذا ال nettoyage normalement نديرو قبل العيد، لكن ما كتبش ربي والله ما قدرت. هذا وين راني نخدم غير بالعقل. نضت بكري كما راكم تشوفوا، كنت بديت بالكوزينه، مسحت les éléments هذوك، الطاقة، الباب، غسلت الحيوط، كلش كلش رديتها تشع الله يبارك. كي كملت كان مازال الحال 10 ما وصلتش. هيا زدت دخلت للصالون، حكمت الزرابه تاعي، بديت نغسل الاولى ومن بعد حلات لي، زدت الثانية، الثالثة، كملت نحيتهم عليا. القش كان تغسل كيما نوض الصباح، شعلت الماشينه. ومن بعد شوفوا البنات، زدت الصالو سيقتو، يعني غسلت الحيوط كلش كيما درت في الكوزينة نفس الحالة. كملت سيقت الدار complet اكرمكم الله، دوشت البنات، زدت صليت، قيلنا شوي. ومن بعد كي نوضت العشية قلت له للزوج الكريم donc التعب تاع الصباح impossible نزيد ندير لك العشاء. واش درنا؟ خرجنا رحنا للمول، درنا هكذا شوية، ومن بعد زدت دخلت لل parc هذاك، قعدنا الله يبارك، كان الجو ما شاء الله. بنتي معايا اول مرة تخرج معايا، يعني هذا وين بدا الجو يرجع مليح، كان نهار يعني ما شاء الله. ومن بعد البنات هاوني نصور لكم في الحالة. عرضني الزوج في الليل العشاء، هذيك ال restaurant اللي جاية في ال parc. هذا ما كان. وإذا عجبكم الفيديو ما تنساوش like واشتراك باش تكبر عائلتنا.